Bonjour tout le monde, je راكم j'espère que vous allez bien. أنا اليوم جيتكم داير premièrement صح عيدكم j'espère que عيدتوا مليح. اليوم جيتكم بوصفة سهلة مهلة سي ما بين البريوش ما بين لي بينيي جوغ في الوسط. المهم خفاف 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 ما عندهمش كامل كما نقولوا بالقبيلية إماسن ما عندهمش هذاك يا ربي مش كيش يقولوا له المهم إماسن هذاك ماشي معجنين لداخل يعني ما عندهمش كامل هذاك العجينة هذيك لداخل يجوا فريمون فارغين فوالا. شوفوا بنة بنة ويجوا صغيورين تاكلي 4 5 كيوالو أنا نقول لكم قراب بنان ما عندي ما نقول لكم خفاف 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 ما عندي ما نقول لكم شوفوا عمركم لازم تسيوهم باش تفهموا واش راني حابه نقول لكم. المهم دوك ندوزو للمقادير ديالنا. عندكم اول حاجه راح نسحقوا كاس تاع اتاي وكاس تاع حليب وكاس اتاي تاع الماء يكونوا دافيين. عندكم هنا مغرفه تاع لافاني، مغرفه تاع ديسير تاع لا لوفور شيميك، مغرفه كبيره تاع لا لوفور بولانجير تاع الخبز خميره الخبز، كاس اتاي تاع السكر، كاس اتاي تاع زيت، حبه تاع بيض وثلاثه كيسان ونص تاع ماء تاع الفارينه. بيان سور راني حنخليكم كامل لي زانغريديون مكتوبين في صندوق الوصف يعني تحت مكتوبين. الوغ هنا اول حاجه واش راني حندير الخميره والسكر والماء دافي مع الحليب دافي نخلطهم ونخليهم قيس هكاك 5 مينوت حتى تذوب هذيك الخميره ديالي. داير كاين بزاف اللي ما يديروا دي باتيتو ما يخمروا لهمش ما ينجحوا لهمش، ديروا هاد الطريقه او موان تعرفي. ما تعوديش كامل لاباط ما ترميش كلش او اذا ما خمرت لكش هكا في الديبيو هكا ترمي غير هذا الليكيد يعني ترمي غير الماء والحليب هذاك وتعودي يعني من الاول. سي بوغ سا ديروا هاد لا ميثود خير. الوغ كاينه هنا نخلط بيان بالفوي هذيك الخميره والسكر والاخر ونخليهم حتى تذوب هذيك الخميره. دوك تشوفوا كيفاش شغل تبدل. شوفوا هنا طلعت كاع هذيك الخميره الفوقه دوكا من بعد يوليك شغل الخليط متجانس. فوالا نوريك شوفوا هنايا كيفاش جات تروح دابت كاع هذيك الخميره. هنا كي تذوب الخميره اعرفوا باللي جوغ حتخمر لاباط هذيك. اذا ما دابتش الخميره عرفوا بلي ما حاش تخمر غير عاودوا من الاول. فوالا هذه بور لي بيرسون اللي ما يعرفوش اللي يعني جامي ما طيبش بزاف يعني العجين. الوغ اول حاجه نديرو هنا تاني حاجه نديرو دوكا البيض والزيت نخلطوهم تاني بالفوي ومن بعد راني حنزيد لا لوفور مع لا فاني ولا فارين نخلطهم تاني بالفوي ومن بعد تيك نعجنهم ماشي ما نعجنهاش كي الخبز يعني نجمعها برك لاباط تاعي. دوك تشوفوا معايا كلش. هادوما لي ميني جوغ ما عرفتش واش نسميهم اسكو بريوش ولا بيني ولا باسكو عندهم جوغ انغو خفاف كيما لي بيني او ميم طون كيما البريوش وجوست كو ماشي لي بيني ماشي كيما لي بيني باسكو لي بيني يجوا مزيتين وهادو ماشي مزيتين شغل باسكو يطيبوا في الفور ما عرفتش كيفاش نسميهم. المهم عرفوا ديروا حاجه برك باللي فريمون تاع كيما يقولوا عرضه يعني تاع هكذا ديروهم في قهوة العصر ديروهم بالجو يعني يجوزوا مع كلش مع القهوة تاع العشية فريمون بزاف بزاف بنان. يعني كي ديروهم وعينيكم غمضين صح هاد لاوسيت نورمالمون وصفت المليون مشاهدة وما نعرف كش ما يرزق ربي يشوفوها كامل. المهم مي فريمون الميريت يعني تعرفوني كي نقول نانسيستي لكم على اون روسيت ونقول لكم جوغ فريمون هايله لازم ديروها سك صح لازم ديروها. اون بليس دو سا يعني مقادير اقتصاديه يعني كاينه في كل دار. الزيت السكر يعني نقدروا نديروها كامل ما فيهاش دي زانغريديون غاليين. هنا نجمع لاباط تاعي ديروا بالكم 3 كيسان ونص تاع فرينه 3 كيسان ونص تاع فرينه ما تزيدوا ما تنقصوا. هنا راني حنغطيها بان ساشي اون بلاستيك ومن بعد نزيد لها طرشون من الفوق ونخلوها تخمر قيس 30 40 مينوت هكاك. مع راهي سخانه هاد الايامات صافي تم تخمر لكم كابا ب 30 مينوت برك. المهم انا خليتها 30 دقيقه وخمرت لي اون اتوندون كانت تخمر راني حندوز ندير لا كريم تاعي. اول حاجه عندنا 2 كيسان تاع ماء تاع حليب، عندكم كاس تاع اتاي تاع السكر، لافاني، صفار بيض، 2 مغارف كبار تاع فرينه معمرين ومغرفه تاع مايزينا معمره تاني حتى الفم مع 3 مغارف كبار تاع لا بودر تاع لا شانتيي. اول حاجه راني حنخلط كامل لي زانغريديون ابار لا فاني ولا شانتيي ديالي لا بودر ديالي نخليهم هما الاخرين. نخلط كامل لي زانغريديون ونديروها طيب لا كريم تاعنا حتى تتقال راكم تعرفوا هاد لا ميثود ومن بعد تيك
الوغ كي طيب لا كريم تاعي رايحه نزيد لها لافاني، ومن بعد هادي كان ندير لا كريم تاعي في ان سالادي باش تبرد لي تمتم، ونغطيها بان ساشي ولا بالسيلوفان باش هكا ما تتشكليش القشره هذيك الفوقانيه تاع لا كريم. نغطيها نخليها تبرد بيان باش نزيد لها لا بودر تاع لا شونتيي ونطلعها بالباتور. فوالا هاي لي كيفاش درت لها انا. خليتها بردت شويه في الهواء ومن بعد درتها في كونجيلاتور ديريكت. هنا دوكا نزيد لها لا بودر تاع لا شونتيي ونطلعوها بالباتور تاعنا، ومن بعد هذيك نخلوها بجيح نديروها في الفريجيدير تزيد تبرد كتر. الوغ هاي ليك لاباط تاعنا كيفاش خمرت. دوك راني حنديغازيها شويه، يعني راني حنحبطها كامل هكذا ونحكمها نحطها في البلان دو طرافاي تاعي ونقسمها على زوج ونبداو. ما فيهاش خدمه كامل. انا جو كو هاد لا ريسيت بزاف بزاف سهله. انا بورطون جو فيلمي تو شغل كي تفيلمي تخسري بزاف لا فيسيل تجبدي كاع الدنيا وكاع بصح. بلا ما تفيلمي فريمون سي ترو فاسيل. شغل تمتم ديريهم ماشي حاجه صعيبه باسكو فوالا انا جاوني ساهلين. فوالا المهم دوك راني حنقسم لاباط تاعي على زوج ونفتحها بالحلال، نديرها شويه فرينه من تحت باش ما تلصقليش، ونزيد نديرها ثاني من الفوق باش نفتحها بيان. فوالا سي اون بات يعني اللي سهله ماشي هذوك الصامطين، فريمون سهله كي تفتحيها هايله. قلت لكم ما بانت لا لاباط تاع لي بيني ما بانت لا لاباط تاع البريوش، راهي بين وبين. دوك راني حنفتحها قيس 1 سنتيمتر 2 سنتيمتر هكاك، ما نفتحوهاش خشينه بزاف وما نفتحوهاش رقيقه بزاف. فوالا باسكو ديروا بالكم باللي انا حين نديروهم دوكا بالكاس، يعني نديرو بالكاس. دوك تشوفوا معايا على شوفوا هنايا مانيش حنرققها بزاف مانيش حنخشنها بزاف. دوك نخليها هكا نزيد لها غير شويه نخليها هكا، يعني يكون قيس 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر ادمي 2 سنتيمتر هكاك. نحكمو كاس هكذا ونديرو هكذا، ما تبوجيوش الكاس تاعكم باسكو كي كان تبوجيو الكاس تاعكم رايحه تصغار هذيك المدوره. فوالا سي بور سا غير عبزو غير هكذا. جوغي مي لو كان عندي ان سيرسو بالحديد خير تمتم تقطعو يقطع خير من الكاس، مي ما كانش عندي. فوالا دوكا نحكمهم نرفدهم ديريكتومون نديرهم في البلاطو. فوالا فوالا وراني حنزيد نكمل لا سويت تاع لاباط اللي قعدت لي. لازم تعرفوا بلي هاد لا كونتيتي خرجت لي قيس زوج سنيوات ونص. فوالا زوج سنيوات ونص تاع هادوما لي ميني بريوشات صغيورين. فوالا دوك راني حنكمل كامل لاباط اللي قعدت لي ونولي ليكم. الوغ دوك راني حنزيد نخليهم يريحوا هكا قيس 20 مينوت هكاك، يعني حتى تشوفوهم بلي يريحوا خلاص بدات تخمر هذيك لاباط قيس 20 دقيقه. فوالا شوفوا كيفاش يتبدلوا يعني يطلعوا. نديروهم يطيبوا دوك على 180 درجه. الفوق تاعنا بيان سور نكونوا سخناه من قبل، سي تري امبورطون. شوفوا كيفاش يجوا شحال شابين، شوفوا وجو لا فورم تاعهم مبينين منا تشوفوهم بلي خفاف، من الاخر منا يبانوا بلي خفاف.
شوفوا شغل يجوا منفخين يجوا خفاف لداخل دوك تشوفوا كي نفتحوهم ما عندهمش كامل هذاك الاخر. المهم شغيب با تعيشوا قولوا لي اسمو في لي كومونتير عباكم دوكا صار لي تخد ميموار نقعد غير نخمم فيه. المهم ما عندهمش كامل الكثير بالقبيليه، ما عندهمش كامل هذاك الدخلاني يمسن فوالا. المهم فهمتوني جيسبر. شوفوا شحال يجوا فارغين. دوكا بيان سور راني حندير لا كريم ديالي، ندير لهم لا كريم في الوسط، قسمتهم هكا في الوسط دوكا ندير لهم لا كريم. فوالا ندير لا كريم تاعي ونعاود نغلقهم كامل، ومن بعد من الفوق راني حندير لهم سكر غلاس. راني نقول لكم قراب بنات نديرهم في الفريجيدير باسكو فيهم لا كريم سينو يخسروا بيان سور. ديرهم فريجيدير تعرفوا يتكلوا في الليل، يتكلوا في النهار، يتكلوا في على 12 على 1 على 2 على 3 على 4. سورتو كاين بزاف انا قاعدين في الدار عجل الكونفينمون اللي صرا ربي يستر ان شاء الله. كان قاعدين في الدار طول طون ناكلو الفيد، الدنيا تقلق لو ستريس اي تو. سي بور سا فوالا سي اون روسيت اللي كي تاكليها تفرحي، تعرفوا شتو الماكله تطلع المورال. فوالا هذه سي جور دو روسيت اللي كي تاكليها فوالا تي اوروز تولي فرحانه من الاخر تالمون بنينه. جيسبر كو عجبتكم لا روسيت. اذا عجبتكم تنساوش ديروا لي جيم وتخلوا لي ان كومونتير باسكو لي كومونتير تاعكم ينكوراجيوني راكم على بالكم. المهم نقول لكم تهلاو في روحكم وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو في لا بروشين فيديو فوالا.